هل أصبح المنتخب المغربي فعلا من أقوى المنتخبات في العالم؟ وماذا قال راشفورد بعد مواجهة إنجلترا وكرواتيا؟ ولكن قبل أن ندخل في التفاصيل، لا تنسى الضغط على زر الاشتراك لكي تتوصل بكل جديد أخبار كرة القدم، ولا تنسى وضع لايك للفيديو تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد. في تصريحات أثارت جدلا واسعا بعد نهاية المواجهة بين منتخب إنجلترا ومنتخب كرواتيا، خرج النجم الإنجليزي ماركوس راشفورد ليدلي بتصريحات قوية خطفت أنظار الجماهير ووسائل الإعلام، خاصة عندما تحدث عن المنتخب المغربي ومكانته الحالية بين كبار العالم. وقال راشفورد إن المواجهة أمام كرواتيا لم تكن سهلة على الإطلاق، مشيرا إلى أن المنتخب الكرواتي يمتلك أسلوبا تكتيكيا منظما وقدرة كبيرة على إغلاق المساحات والتحرك الجماعي في أرضية الميدان. وأضاف أن هذا الأسلوب يذكره كثيرا بالمنتخب المغربي الذي أبهر العالم في السنوات الأخيرة. وتابع راشفورد قائلا: عندما تشاهد المغرب يلعب ترى منتخبا متكاملا من الناحية التكتيكية والذهنية والبدنية. هم لا يلعبون كمجرد فريق يدافع، بل يعرفون متى يضغطون ومتى يهاجمون ومتى يسيطرون على إيقاع المباراة. وأكد النجم الإنجليزي أن المغرب لم يعد مجرد مفاجأة في كرة القدم العالمية، بل أصبح من المرشحين الدائمين للمنافسة على الألقاب الكبرى. وأوضح أن ما قدمه المنتخب المغربي أمام البرازيل يثبت أن الفريق يمتلك شخصية الأبطال، وأنه قادر على مجاراة أقوى المنتخبات في العالم دون خوف أو تردد. وأضاف: أعتقد أن المغرب يستحق أن يوضع ضمن قائمة المرشحين للفوز بكأس العالم. لديهم لاعبون مميزون، ومدرب يعرف كيف يدير المباريات الكبرى، وجمهور يمنحهم دافعا هائلا. ولم تتوقف تصريحات راشفورد عند هذا الحد، إذ تطرق أيضا إلى المواجهة التي جمعت الأرجنتين بالجزائر، والتي انتهت بفوز الأرجنتين بنتيجة كبيرة بعد تألق ليونيل ميسي وتسجيله هاتريك. وقال راشفورد أن المباراة أظهرت الفارق بين الفرق التي تستعد بشكل جيد والفرق التي تعتمد على الحماس فقط، وأشار إلى أن الأرجنتين عرفت كيف تستغل كل ثغرة في دفاع خصمها، في حين لم تجد الجزائر الحلول المناسبة لإيقاف ميسي ورفاقه. وفي تعليق أثار ضجة كبيرة على منصات التواصل، قال مازحا إن بعض الجماهير كانت تتوقع مباراة متكافئة، لكن ميسي حول اللقاء إلى عرض كروي خاص به، مشيدا في الوقت نفسه بالقيمة الفنية التي ما زال يمتلكها النجم الأرجنتيني. واختتم راشفورد حديثه بالتأكيد على أن كرة القدم الحديثة لم تعد تعترف بالأسماء فقط، بل بالعمل والتنظيم والاستمرارية، مؤكدا أن المغرب يمثل نموذجا ناجحا لمنتخب استطاع أن يفرض احترامه على الجميع، وأن المرحلة القادمة قد تشهد مفاجآت أكبر من هذا المنتخب الطموح. في رأيكم، هل أصبح المنتخب المغربي فعلا من أبرز المرشحين للفوز بكأس العالم، أم أن الطريق ما زال طويلا أمامه لتحقيق هذا الحلم التاريخي؟